متابعينا، وهذا عرضنا الجديد من كبة النبع الصافي، نص دجاجة ولحم وتشريب. يلا بسم الله متابعينا، واول مرحلة بالعرض راح نخلي التمن. نختار هنا اربع انواع تمن او حسب طلبكم. وهذا الباقله. راح نختار لحمتنا، هذا الضلع، وهذه لحمتنا نزلت على التمن. وهنا نزلت عندنا نص دجاجة، وهذا الحامض. متابعينا، والعرض يتضمن اثنين مرق حسب طلبكم، واحنا دائما نبلش بسيد الموقف التبسي. وهذا الثاني اخذناه يابسه. من ضمن العرض راح يجي هديه ماعون تشريب. شرب عيني شرب. هذا اللي تشوفوه كله ب 22 ألف دينار. هذا عرض لمدة 10 أيام، يتكون من قوزي لحم ونص دجاجة وتشريب واثنين مرق والزلاطات والبيبسي، كل هذا ب 22 ألف دينار. تاخذون وياه هدية من النقاش خصم 20% على أول 10 طلبات. عرضهم الثاني اللي هو صينية دجاج على التمن والتشريب والبيبسي، كل هذا ويا المرق والزلاطات ب 14 ألف دينار. إذا حبيتوا هذه العروض متابعينا، حملوا تطبيق عروض وجوائز، راح تحصلون هيك عروض حلوة.